كوكو بنات، صباح الخير عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير اليوم. المهم انا باقا في الروينه، باقا ما ساليت حتى شي حاجه. مي كوم بريفو انني غادي نبارطاجي معكم كوميم لي ديتاي واخا ديال الروينه، غنبارطاجيهم معكم. راه باقي حنا مرونين، يلاه كنجمعوا شويه في الحوايج، كنحاولوا نقادو. بغيت نشارك معكم لو لي راه وصلني البارح من عند اتولي دو فوغ. المهم الا كنتو بغيتو تاخدوا معلومات على لو لي ولا على لو ماغازان، نيزيتي با، راه نقدر نعطيكم معلومات. لو ماتلا كذلك يلاه وصل البارح. المهم حنا حاطين غير بروفيزوار لي شوفي، راه حنا كومونديناهم مي باقي ما وصلوش. راه باقا الدنيا كامله اون ديزوردر، باقي حتى شي حاجه ما تقادات. المهم هذا هو لو لي اللي اختاريت هاد المره هذه و فوالا. المهم هذا مكان حنا كنحاولوا نقادو شويه لي بلاكار والى اخره. راه باقي شويه لو ديزور، المهم باقي كلشي ما دخلش لي بلاكار، باقي الروينه كيف ما تنقولوا. مي فوالا هذا ما كاين. لا سال دو بان حتى هي راها باقا ما ترتباتش، راه باقي لو ديزور. حنا كنحاولوا بشويه بشويه نقادو الدنيا والى اخره. بالنسبه لي شامبر ديال الدراري راه حتى هما باقي ما كملوش ديفينيتيفمون، مي باقا الروينه، باقا فريمون الروينه، باقي كلشي ما تقادش، كلشي ماشي في بلاصتو. هاد لي رونجمون مثلا خصهم يتركبوا، مثلا ما تركبوش. كاين واحد الموبل حتى هويا ديال لي رونجمون ديال الكتوبه والى اخره، باقي ما تمونطاش وباقي ما ركبش. المهم راه فاش غادي يكون كلشي اون بلاص راه غادي نبارطاجي معكم لي ديتاي. حاولنا نحطو غير بروفيزوارمون شي حويجات باش يعني باش يلقى الواحد غير فين يتحرك والى اخره. مي راه كلشي باقي ما كاملش. مهم فيما درتو غادي تلقاو الروينه، فيما ديتكم راه غادي تلقاو الروينه عندي. الكراط المهم راه بداو كينقصوا شويه، حنا حاولنا غير نحطو هكايا بروفيزوارمون بيدما، مازال ما كملناش، راه مازال كنقادو في الكراطن وفي الحوايج الى اخره. هاد الصالون راه باقي ما تمونطاش، يلا غادي نحاولوا نديروا ليه المونتاج الا بقى لنا الوقت اليوم ولا غدا. كذلك التلفازه باقا ما تمونطاتش، غادي نحاولوا نمونطيوها حتى هي اليوم ولا غدا. المهم راه غادي نبارطاجي معكم بروغريسيفمون لافونسمون دي شوز. الا تمونطات شي حاجه راه غادي نبارطاجيها معكم. بالنسبه للكوزينه راه يلاه كملوا لي هاد لا بارتي هادي، راه مازال الخدمه ما كملاتش، ماشي حتى هاد لا بارتي راه مازال ما كملاتش كامله. دونك هانتوما كيف كتشوفوا معايا يلا لو بلاكار راه مشى تلهيه. باقي هذاك لو ديرني رونجمون راه غادي يحطوه، وركبت هاد لي لوميير تيليكوموندي. لا بلاك راه حطوها بلاصتها، مي راه باقي ما خدمناهاش. الفوق حتى هو راه في بلاصتو باقي ما خدمناش. المهم لي تيغوا راه هما تركبوا الى اخره، وراه من بعد غادي نبارطاجي معكم التفاصيل كامله. هاد لوطر كوتي دو لا كوزين راهم بداو كيديروا المونتاج ديالو، باقي ما سالاش حتى هو. فاش غادي يسالي راه غادي نبارطاجي معكم لو بلان دو طرافاي و الشيء الاخر. دونك المهم هذه غير الفيديو كيف ما وعدتكم انني غادي نبارطاجي معكم ليفولوشن دي شوز او فور اي ميزور، وهذا مكان. دونك فوالا. بالنسبه داكشي كامل ديال الفطور وديال الغداء وديال العشاء، صراحه راه ما كنوجدوا حتى شي حاجه في الدار حتى الساعه. كناكلوا غير الماكله ديال الزنقه لانه ما كاينش الوقت. سي با ايفيدون. كلشي طلع لينا في الراس صراحه. كنتسنى غير الكوزينه تكمل باش انه نقدر نطيب شي حاجه ديال الدار. فوالا هادشي اللي كاين. دونك المهم انا راه من بعد غادي نبارطاجي معكم
لي ديتاي ديال الحوايج الاخرى اللي غادي توصل بشويه بشويه غادي نبارطاجيها معكم. اي حاجه كومونديتها راه غادي نبارطاجيها معكم. وفاش غادي تكون لا ميز ان بلاص ديفينيتيف ديال الدار راه غادي كذلك نبارطاجي معكم لي زومبلاسمون ديفينيتيف ديال كل حاجه. و فوالا كيف ما قلت لكم n'hésitez pas en commentaire الا كان شي وحده باغا تاخذ دي معلومات بريسيز سور باغ اكزامبل l'atelier en vogue اللي خدينا من عنده لولي ولا لا ميزون دو ماتلا اللي خدينا من عندهم كذلك les matelas اللي هما vraiment de très très bonne qualité. n'hésitez pas حتى الا كاين شي ديتاي pour le prix شي وحده مهتمه انها تعرف الاثمنه ولا تعرف لي ديتاي راه je vais vous communiquer les détails. حتى les coussins je peux vous donner l'adresse de là où ils ont été achetés. المهم نيزيتي فريمون با الا بغيتو شي معلومات انا هنا باش نبارطاجي معكم المعلومات والاكسبيريونس ديال هاد لي زاشا جداد اللي كندير. و فوالا حتى بالنسبه للماتيريال ديال الكوزينه تو سكي الكتروميناجي راه كلشي تقريبا دي زيكيبمون بوش و ال جي. voilà donc la plaque c'est une plaque Bosch. Le four c'est un four Bosch. عندك le micro-ondes on l'a commandé, ils sont en rupture de stock حاليا ما كاين حتى شي حاجه. mais en tout cas ils nous ont dit que la fin du mois ça devrait aller غيقدر يوصل ستوك جديد. de toute façon on est en attente الله يوصل ستوك جديد comme ça on pourra mettre ce qu'on a envie de mettre parce que sinon الواحد غادي يضطر يشري حاجه هو اصلا ما كانش باغي يشريها parce que on peut pas rester comme ça. le lave-vaisselle حتى هو le lave-vaisselle حتى هو celui que je voulais il était en rupture de stock donc voilà il y en avait plus. داك la série 6 il me semble حتى هي من عند Bosch il y en avait plus. ils vont bon on est en attente de toute façon on attend d'ici la fin du mois ان شاء الله غادي يقدروا يوصلوا حوايج جداد نكومونديوهم. سينو راه غنضطروا نشريو ان لافيسيل بروفيزوار اون اتوندون انه بوش يجيب ماتريال جديد. دونك هذا ما كان برون لو يا با سوسي برون. دونك هذا ما كان ولدي ما باغاش يبدل لي كوش تيدير الحاله باش يبدل لي كوش. دونك فوالا المهم هذا ما كان بالنسبه الالكتروميناجي. لقينا صعوبه كبيره في اننا ناخذوا الالكتروميناجي حيت كاع لي ماغازان كوسموس ولا الكترو بلانيت ولا فيما مشيتي غادي تلقى لا ريبتور دو ستوك. ما كاينش كلشي موجود فريمون ما كاينش كلشي موجود. شنو اخر بالنسبه لا تيلي راه حتى هي كان elle sera placée راه جو partager avec vous. راه اني خديت comment dirais-je خديت une télé LG OLED دونك خديت LG OLED. المهم اللي بغى معلومات كذلك راه نقدر نعطيه معلومات شنو هو الفرق ما بين تلفازه اوليد وكيوليد. دونك فوالا التلفازه الاخرى حتى هي راه هي هنا. هذه غادي تمشي لا شامبر كوشي ديالي دونك غتكون في لا شامبر بارونتال. on va commander une nouvelle télé pour les enfants. مازال ما عرفناش شنو غادي نديرو معاهم بيسكو دابا ما كايناش لا سكولاريتي يعني غادي يقراو ا ديستانس غتكون اون سكولاريتي ديستانسيال. فدو كو il va falloir qu'on leur prend une petite télé histoire de voilà de les épanouir على الاقل un maximum دار c'est pas évident. وهذا ما كان المهم انا بارطاجيت معكم البنات او ماكسيموم الحويجات اللي غادي نقدر ندير ولا اللي غادي نقدر نشري. وسان زوبلي انه غيبقى ليا المشكل ديال لي دو تيراس. من بعد غادي نشوف شنو هو الموبل اللي غادي ندير ديكستيريور. ديجا راني شفت واحد الموبل كي مبليزي بوكو في
un magasin spécialité tout ce qui est ameublement d'extérieur et autres. ولكن داك الموديل اللي عجبني صراحه il était en rupture de stock. لقيت غير الموديل d'exposition هو اللي كان disponible. Donc du coup je l'ai pas commandé le modèle d'exposition parce qu'il était légèrement abîmé. يعني ماشي شي حاجه اللي هي كثيره، مي كاين دي ديتاي خفافين ديال انه يعني il a été exposé. Donc voilà ما بغيتش ناخذو، كنتسنى حتى توصل على الاقل اريفاج جديده وديك الساعه نشوف شنو غادي ندير في هاد الميناج ديال الاكستيريور، شنو غادي نقدر نشري وشنو غادي نقدر نحط في لي دو تيراس، في هذه اللي هنا وفي لا شومبر بارونتال. كيف ما قلت لكم رانا حاطه غير هادو بروفيزوار هنايا باش كنفطروا فيهم ولا كنقضيو فيهم شي حاجه خفيفه. وهذا ما كان بالنسبه لي بلونط. راه مازال ما شريتش لي بلونط، عندي غير هاد لي كاكتوس ديالي هنايا. لي بلونط مازال ما دايرش دي بلونط. وعندي كذلك شويه ديال وريقات ديال النعناع، دو باك ديال النعناع هنايا. راه حنايا يلاه تنقادو فيهم سقيناهم، حيدنا منهم داكشي اللي كان سميتو. ومهم الا شريت دي بلونط جدادين انا غادي نشوف شنو اللي غادي نقدر ناخذ في لي بلونط، وراه غادي نبارطاجي معكم كلشي. و توت لي فاصون الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو ليا تعليق من التعليق الزوينه ديالكم. ما تنساوش كذلك انكم تشجعوني بامتي لايك، واذا كنتي نوفيل اول مره كتشوفي الفيديو ديالي فما تنسايش ديري سبسكرايب وتاكتيفي لا بتيت كلوشيت استوار انه يوصلك اي جديد ديالي. فوالا هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. جو vous fais de très gros bisous et je vous dis à très bientôt dans une nouvelle vidéo. Allez, bisous, bye.